أول حاجة دكت ركب هنا مطبخ حاجة 3 طن ماكينة 3 متر نكهنا بين هو كلام أنا يبقى 1 متر نص هنا وثاني 11 متر نص أنا أجيب حاجة دكت كله جديد هذا شوف الله ما شاء هذا الله ما شاء هنا سبي كو حاجة دكت كله جديد ركب حاجة الجو منا 12 نفر يجي هنا موجود كله جيجر حاجة دور 5 كله كامل جيجر حاجة وثاني شيء دور 4 2 ماكينة جيجر يعني 3 4 مرانا جيجر حاجة كله ده كله 2 4 5 3 4 مرة جيجر ده حاجة